Guys راسي وجعني. Okay خلص انا ما عاد حالعب. انا العالم عم بتفوت تبهدلني وانا اصلا ما عملت لهم شي، يعني اكلين خرا، بس بياكلوا خرا بالمعلقة. يا ريت عم بربح على الفاضي، لو عم بربح بسكت، باكل خرا وبسكت، بس ما عم بربح على الفاضي عم بتبهدل. يا جماعة يعني ما في أمل نربح. طب ليش ما عم بربح ولا جولة؟ والله ما عندها مستوى، انجي ما عندها مستوى يا جماعة، شو هيدا؟ هلا يا كيمو.